السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش تعاودوا؟ تنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. ايوا البنات، نهار جديد او فيديو جديد. المهم البنات، غنشارك معكم واحد الطويجين ديال البطاطا والشيفرول. المهم البنات، تيجي خطير وتيجي بنين تبارك الله، وتيجي زوين، تيجي على حقه وطريقه، تيجي فنن، تيجي خاطر. بسم الله، ندوز على بركة الله. هنا درت اللحيم في الطاجين، المهم درت قياسي، ودرت غادي ندير واحد البصله حمراء نشلضها هكا شنيفات صغار صافي، ونحاول ندير الحيم من الفوق وندير ديك البصيله من التحت صافي، وندوز ندير العطريه. المهم البنات، واحد الطويجين بالزربه خصي توجديه، ساهل وبسيط. هنا غادي ندير واحد شوية د الملحة حيت الدجاج راه مغسول بالملحه، حتى ملي ندير الخضرة نزيد شوية الملحة. المهم هنا غندير غير قياس ديال الملحة، وغادي نزيد راس معلقه ديال السكينجبير حيت راه عندي انا غير واحد الكمية قليله، راه ماشي شي طاجين كبير، راه غير طاجين صغيور. غادي نزيد راس معلقه ديال الابزار، نزيد راس معلقه ديال الخرقوم، خرقوم البلدي، نزيد راس معلقه ديال التحميره، المهم اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش ماشي مشكل. هنا غنزيد واحد راس معلقه ديال القرفه مطحونه، غادي نزيد شوية د الماء غير فاش يتقلى لنا الطاجين صافي. انا ما تنديرش في الطاجين الماء، غير نص كويس ما نفوتوش ديال الماء صافي، حقاش ديك البصيله راه غادي تطلق الماء، وانا غادي نقص ليه البوطه ويطيب على عيب شوية، تنزيد ليه لا ماء لا والو صافي. هنا غنحطو فوق البوطه. هنا الشيفرون شديتو درت ليه واحد نص سلقه، درت ليه واحد شوية د الحامض وشوية ديال المليحه صافي. الطاجين ديالي هنا تقلى صافي. غادي نقلب داك الحيم. هنا زدت شوية د الربيع ودرت واحد 3 الفصوص ديال الثومه، ما تشدوش ليا في الكاميرا. المهم درت واحد 3 الفصوص ديال الثومه ودرت الربيع صافي. غادي نستف دابا الخضيره. الدجاج اصلا بالزربه تيطيب، راه الخضرة تطيب معاه. هنا غادي ندير خيزو، شديتو قطعتو طريفات صغار باش يطيب ليا مع الخضرة بالزربه. وغادي نزيد الزيت، نسيتو كنت غنسى الزيت البنات، كنت غادي ندير الطاجين بلا زيت صافي. هنا درت حسابي واحد 2 معالق ديال الزيت، زيت المائدة صافي. وغادي نقاد البطاطا ديالتي بحال هكا على هذا الشكل هذا. المهم البنات، الطاجين راه احسن ماكله، راه هي الطاجين في الصراحة، تيجي زوين وتجي الخضرة مستفه مقاده، وتيجي المهم تيول وزوين في الصراحة. الطاجين اللي درتي فيه ديال اللحم، المهم عيد تكون الخضرة مقاده ومعاوضه. هاد البطاطا هذه حتى هي انا نقاد فيها وهي تطيح صافي. هنا عندي واحد المطيشه نقيتها وقطعتها حتى هي، غادي نديرها من الفوق باش تعطينا داك الماء ديالها صافي. وغنجيب داك الشيفرون نستفو من الفوق، راه تيجي واعر البنات في الطاجين، تيجي زوين بصراحة، تيبقى مقاد. هادشي يعجبني انا في الطاجين، تيبقى مقاد كما درتي ليه، تيبقى ماشي بحال الكوكوط شوية تترونو، اما الطاجين تيبقى بحال هكا كما درتي ليه. حتى اللي ما بغاش ياكلو ما غاديش. انا اصلا لا بنتي لا بناتي لا ولادي راه ما تياكلوش ليا انا الشيفرول كاع. انا راه تنحيدو نحطو في طبيسيل وعا حتى نخليهم هما ياكلو، ما تيبقيوش هما اصلا. هنا غنزيد واحد الحار، واحد شوية الحامض، واحد الطريفات صغارين صافي. هاد الشكل ديالو شوفوا كيفاش جا، راه جا متيول وزوين تبارك الله، اللهم بارك صافي. وغادي ندردر عليه مليحة. المهم الشيفرون راه طايب في الملحة، رانا سالقه في الملحة. المهم راه بنين، ماشي طايب مسوس، انا راه دايرة ليه الملحة صافي، وناقصه عليه العافية مهيله. هنا البنات راه طاب ليا الطاجين ديالي، وتنبقى نهز داك الروا وتنخويه هكايا على داك الشيفرون باش تدخل فيه العطريه وتيجي بنين. ما تخليوش هكاك ابيض باش ما يجيش باسل، خصو تدخل فيه العطريه كاملة الابزار باش يجي شوية مملح. هادشي هو اللي بغيت نقول لكم، باش يجي ال chevron مملح ويجي زوين في الصراحة. صافي هنا راه الطاجين ديالي طاب، اللهم ديما نعمه وحفظ من الزوال يا ربي. شوفوا الطاجين كيفاش جا الشكل ديالو، المهم جا زوين وجا بنين. باش شهيتكم البنات في هذا الطاجين، والله البنات اللي جا خطير وزوين، تنتمنى يعجبكم البنات، وبسلامه عليكم.